السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نشارك معكم هكا فيديو قصير خفيف ظريف، كنتمنى يكون خفيف على قلوبكم. المهم انا كاينه اليوم عند اختي، فغنتغداو ان شاء الله انا وياها غديوه هكا خفيفة ظريفه. كاينه معنا ماما، ولكن ماما درنا لها غداها بوحدها. وهنايا غنديرو غدانا كما كتشوفوا. هنايا اختي غدير شوية ديال الشوا، كانت خدات الدجاج رقداته هو الاول وصافي. دابا غادي تبدا ديرو هكا في هاد القضبان اولا في الزلاق، وشوية ديال الكفتة حتى هي غتشويها. في هاد الاثناء راها مشعله الفاخر، دارت شي فاخرات هكا على البوطه ودارتهم في المجمر. صافي غنشويو ان شاء الله غير في البالكو. المهم هادشي باش كينفع الصراحة البالكو، ما كيخليش داك الدخان يدخل للدار. وصافي شلايضه صايبناها درناها في الثلاجه، غير غنشويو ان شاء الله. صافي نجبدوها نديروها في الطبيصلات، وشوية ديال الفريت بريريد ديال اتاي وصافي، الله يجعل البركه. المهم خليكم معنا حتى تكملوا الفيديو الى الاخير. الفيديو كيف ما قلت لكم البنات ما طويلش، غير خفيف ظريف هكا. بغيت غير نشارك معكم غديوتنا الخفيفه. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم وخليكم معنا. بسم الله. واحد القطيب دخل لك لداخل. راه بغيت نجبدو. عندك غيجبد كامل. حتى كتصبري الشي. دابا عصرت. هاد الفاف خليه هو الاخر دغيا كيدير. شلاضه غندير فيها عطريه. ديري فيها. قرب. قرب. بس تقولي طابت على دان خاصو يتحمر شوية. هنا راه مغديه غير انا واختي البنات، داكشي علاش داكشي على الله يجعل البركة. فريت وشليضه عمرنا بريد ديال اتاي على الفاخر. وكانت هذه هي الغديوه ديالنا البنات اليوم، شاركتها معكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، ما تنساونيش من اللايكات، ونتلاقاو ان شاء الله عما قريب في فيديو جديد. السلام عليكم.